يلا يلا. ها شباب، منو بيحلق اول؟ انا. ها عادل ولا بوبو؟ انت بتحلق اول بعد؟ لا ما بحلق. يلا عادل اول. عادل. ايه فروحه، اليوم فروحه ويانا اول مرة. تبي تقصين شعرك؟ ايه. تقصين شعرك، ما تخافين؟ ما تبكين؟ حلو؟ يلا نشوفك بعد شوية. هي تسوي كذي؟ عادل، تبي تخلي شعرك وايد ولا شوية؟ ايه بخلي شعري نقاطي. شو بتقرع يعني؟ ايه. لا خففه وايد بس لا تقرع، مو اقرع، عرفت؟ إيه. بس خفف وايد، يلا خفف وايد. بابا انا اسمي عادل بقرع. اسمك عادل بتقرع؟ ايه. لا والله. ايه. عادل، ايش سويت؟ ليش شلت كل شعرك؟ قلت اخففه. خففته وايد. تدري صرت مثل منو؟ كأنك جسوم، كأنك جاسم، والله نفس شعره ونفس وجهه. صرت شابه جاسم. ويبين. بس كذي احسن حق المدرسة صح؟ ايه، شكله انا اقولها شكله احلى. احلى ها؟ ايه. يلا نعيما. انت شنو بتسوي؟ مثل عادل. تبي تخفف بعد وايد؟ ايه. انت شنو تقلد عادل؟ ايه. ليش تقلد عادل؟ بس راح يطلع عليك حلو الشعر قصير؟ ادري. راح يطلع حلو ها؟ يلا ان شاء الله خلينا نشوف. يلا قصر له شعره، يلا خفف له خفف. ها بوبو، ايش سويت؟ وين شعرك؟ ما حطيته، كليته. كله راح؟ لا كليته. انت بس تقلد عادل؟ ايه. يلا نعيما. الله ينعم. يلا فروحه، دورك يلا. يلا تعالي، بس تعالي شيلي شباصه، تعالي خلينا نشيل شباصتك، يلا تعالي تعالي شيلي شباصه. فروحه، انت خويه؟ ايه. ما تخافين؟ شاطرة والله. سترونج وحلوه وخويه. شنو بنسوي حق فروحه؟ بنقص قذلتها بس. نضبط قذلتها يلا. اوه فروحه حاطه شباصه بنفسجيه. حطوا ماي فروحه؟ ايه. الله. شاطرة فروحه شاطرة. سكري عينك حلوة. يلا سكري عينك سكري. Close. شاطرة. يلا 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 يلا. انا كنت خايف انها تبكي بس طلعت خويه. شاطرة ما شاء الله. شاطرة فروحه. ابوني راح شوف فروحه طالعيني. Wow. الله حلو. ها finish فروحه. Wow حلوة حلوة. يلا بوبو نزلها، بوبو نزلها، بوبو ساعد اختك. يلا شوي شوي. ايه. نزلها يلا، نزلها نزلها. ايه اوه ها okay حلو. يلا give me five. Wow شاطره. هذا عشان وديناها قصينا قذلتها، الحين تبي تصير هي حلاق. ايه تبي هي تشوفها تمشط شعره، تبي تقص شعره. ايه عطها السشوار، عطها. عبيني عبيني. الله. بوبو وين راح شعرك بوبو؟ راح بكليته. كليته ما شاء الله. الله هي بعد ساكتة. ساكتة ما تتكلم. ايه ايه عاجبها. عادي عندها. انا اعرف انا اعرف. يا المخرب. ايه ما راح تخليك الحين. لا. شفت؟ لأن تدري ان انت تأذيها. زين سوي شعر عادل، شوف شلون تسوي شعر عادل. يلا اخذي سشوار، اخذي سشوار. انا تو قاعد اشوفها شلون تسوي، تقلد الظاهر الحلاق كان قاعد تشوفه. هات اعطيني هذا. تعرفين تسوين شعر عادل؟ إيه، سوي شعر عادل. يلا سوي شعر عادل، شوف تقلد الحلاق. Wow حلو. No no no. No no no. تبي بروحها تسوي. الحين انا؟ والله شو الصالون الكشخه. انا دالي Okay بعد كوتشي. لا لا no. يلا نروح bye. لا والله ملابسها حلو. ايه الحلاق كشخه. طب الصوت يعني. يلا تحطين هذا داخل جنطه. فروحه شنو في داخل جنطه؟ ايه انت حاطه جنطه، شنو في داخل الجنطه؟ بعد جوتشي الجنطه ما شاء الله. بعد عرفت بطلك. شنو؟ الله هذا make up. اوه make up، شوفوا في ترتر خفيف. حاطه make up داخل جنطه. ايه الله Wow. في ترتر هذا. الله في glitter كذي صغير. يلا حطي الله، حطي أحب glitter. حطي داخل جنطه، يلا خشي خشي داخل جنطه يلا. يلا هذا بعد. شاطره. نروح. شباب من يبي يروح bye؟ يلا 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 قوموا خل نروح يلا. يلا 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 يلا. بوبو ما يصير كذي. انا واحد انت واحد. انتي قاعده ساكته يدزونك عادي عندك؟ هي مستانسه هي. عادل بوبو وين رايحين؟ افنيوز. افنيوز وين؟ شنو بتسوون؟ تحت في العاب راح نروح الالعاب. تروحون الالعاب؟ ايه. ايه متحمسين؟ ايه يلا. الالعاب روبوت. بابا ها؟ بوبو يقول يدني يديك الله غلط، شنو صح؟ يدني يهديك الله ولا ايه؟ هو قال يهدينا ويهديك الله. ايه بابا انت تقول لي يهديني ويهديك الله. اي عادي صح، اي مو غلط عادي. ها فروحه تلعبين هذه؟ يلا احط لك كرت. فروحه وناسه. ها حلو. فروحه مستانسه وايد باللعبه هذه. تعرف تقول؟ يلا ورني. ثبت الكرة، ثبتها أول. ثبت الكرة أول. واو. يلا خذهم بطايقك. ايه الحين دور عادل، يلا عادل. فروحة وعدول صايرين مطافي يلعبون بالماي. فروحة حلو ماي. ها فروحة لابسة كمام بعد ما شاء الله. الحين نبي نلعب تحدي basketball. Basketball؟ كل واحد يعني بروح؟ ايه. ايه. وايد صعب. من راح يفوز؟ انا. يلا خلينا نشوف من يفوز من البطل. يلا. واللي فاز عادل 13-2. ها بوبو فاز عليك. ها؟ يعني معصب يعني؟ عدول فاز، عدول مكون 13 واحدة. طبيعي عادل يفوز يعني. ايه هو لاعب كرة سلة. ايه طبيعي. صح. يعني بيصيدون الكرة. يصيدون الكرة. يلا خلينا نشوف من البطل. يلا أول شيء بوبو. خلينا نشوف يقدر ولا ما يقدر. بوبو. لا. ما صاد شيء بوبو. لازم ادخل داخل. شنو؟ لازم ادخل داخل. مش داخل ما شاء الله، داخل كل الكور. يلا خلينا نشوف عادل، خلينا نشوف عادل. يلا يلا عادل، خلينا نشوف. عادل يطالع من الجنب بعد. الحين يخلص الوقت. ناطرها تثبت. يبي الحمراء. صادها والله، والله صادها، والله صادها. حبيبي. أوه. أوه. اشوف خذاها. اشوف اشوف. اوه اشوف مو مطبوخه. نروح البيت نطبخها زين. يلا الا تاخذ كره. ها؟ هو تبي يساعدك؟ انا اقول من هني، okay؟ لا تستعجل. بعد الدور انا باخذ الأربعة. خلينا نشوف الصفرة. هو سوى مرتين. يلا يلا لعبة ثانية. ابراهيم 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 لا تطق حيل عشان ايدها زين. يلا هي صغيرة. يلا فروحة طقي. اي شاطرة شاطرة شاطرة. انا احاول اصيد اي واحد من هذول وان شاء الله. يعني بعد تصيد هني بعد؟ ايه. يلا ورنا شلون تصيد. يلا اتحداك، ما تقدر اتحداك. يغش هذا، يطالع من الجنب. ها بشاير؟ ها؟ يغش يطالع من الجنب. اي لا فنان. طيب شلون يلعب؟ يلعب من الجنب. فنان فنان. يلا خلينا نشوف تقدر ولا لا. ها والله عليها والله. السافة. بوبو تقدر ولا ما تقدر؟ يلا ورنا بوبو. بوبو وايد سهل. بوبو قاعد يقلدك عادل. بوبو وايد سهل، بس طق يحوش ياخذ اي شيء. بوبو على شنو قطيت؟ بوبو وايد سهل. بوبو قط على لعبتين. بوبو مستعجل. مستعجل. ها؟ مستعجل اي بسرعة يدوس يعني ما يفكر عادل. ايه. عادل يخطط. صح؟ صح. بنسوي تحدي من يوم. يلا يلا ثلاثتكم مع بعض. يلا بس ترى ماما قاعد تلعب عن فروحه. تعرف اي واحد ال brake ايه هذا والبنزين؟ ها؟ ال brake، هذا ال brake. البس هذا على راسك. إيه عشان لان 3D. إيه بعد سماعة. يلا. عادل هذا قط الكرة برا. عادل البولينج هني، ليش قط الكرة برا؟ مو كل شيء بالقوة. يلا اتحداك اتحداك. والله من وين بيركض؟ اوه strike. انت بالذكاء. يلا ما يصير هذا غش، ما يصير. هم بعد مو strike، هم مقرب وهم مو strike. شفت الغش مو زين؟ عادل ما يصير تروح وايد. نركب اللعبة الخطيرة. ليش تسوين cry؟ تعالي اشوف، تعالي فرح. هذه لعبة مال big، تسوي اي، تسوي اي كذي، تسوي كذي اي، ما يصير تدخلين داخل، عرفتي؟ احنا خويين. انتوا راح تزوعون. بابا يمكن يزوع. قوي انت يعني تقدر. يلا ورني اشوف قوتك. يلا كم؟ اوه One more time, okay, I'll give you one more time. يلا عطاك بعد واحدة الريال. يلا يلا عادل ورنا. اوه هذه قوية. Very good. طلعت قوي والله. ها؟ شنو شاري؟ سلاش احمر. عليها زحمة. خوي. والحين وصلنا لنهاية الفيديو، ولا تنسون كمان الايكون BHO2KW. استانسنا وايد، وشكرا ماما وبابا، ولا تنسون ال like وال share وال subscribe، ولا تنسون كود ال item shop وبعد قناة عادل BHO2KW وكود.